صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه الله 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 النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين النبي يا حاضرين النبي يا حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرض صلى عليه أن رب العالمين فرض صلى عليه الله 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 النبي من حضر النبي خير البشر النبي من حضر النبي خير البشر من له شق القمر ونزل سلم عليه من له شق القمر ونزل سلم عليه الله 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 النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس النصارى والمجوس أسلموا على يديه النصارى والمجوس أسلموا على يديه الله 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 النبي المجتبى النبي ساكن قباء النبي المجتبى النبي ساكن قباء حبه لمذهبا ربنا صلى عليه حبه لمذهبا ربنا صلى عليه الله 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 क्या बात रज़ा क्या बात रज़ा उस चमनिस्तान करम की ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल الحسن ثم الحسين للنبي ريحانتين والحسن ثم الحسين للنبي ريحانتين فاطمة قرة عين جدهم صلوا عليه فاطمة قرة عين جدهم صلوا عليه يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله نسأل الله ببركة هذه الصلوات على سيدنا